سلام البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي فضاء المراه مع لميا. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو خاصه جدا بمناسبه اقتراب عيد الاضحى. فانا جيتكم بواحد الفيديو خصيصا على هذا الموضوع هذا اللي ليها علاقه بعيد الاضحى. فاول حاجه كنبغي نقول لكم عواشركم مبروكه، تعيدوا تعاودوا باش ما سمنيتو ان شاء الله. وكذلك كنبغي نوجه تحيه للناس الجداد اللي عاد انضموا للقناه ديالي، وندوزو مباشره الفيديو بلا ما نطول عليكم. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله عندنا 7 نصائح لها علاقه بعيد الاضحى، بما انه على الابواب وكتفصلنا عليه غير ايام معدوده وقليله جدا. فهناك بعض النصائح كي قلت لكم 7 نصائح غتفيدكم بزاف. انا شخصيا هي اللي كندير في اي عيد الاضحى، هي اللي كنطبق وكتسهل عليا بزاف بزاف ديال الاشياء. اذا اللي كتهمو هاد النصائح وبغى يتعرف عليها ما يمشي فين ويتابع لا فيديو حتى الاخر. اذا النصيحه الاولى اللي غادي نعطيكم هي ليها علاقه بالامعاء. فكنعرفوا بان الامعاء بزاف ديال الناس كتجيهم صعيبه باش يتنقاو، كاين اللي كينقيهم شويه كيعيا، كيمشي كيسلقهم باش يخوي ليهم داكشي اللي بقى في الداخل ديالهم من بقايا. ولكن هنا الا سلقناهم كنعرفوا بان الا سلقنا كيمشيو كاع المنافع ديالهم، وحنا ما بغيناش دوك المنافع يمشيو. اذا الحل شنو هو؟ الحل هو حجره الليم. فكتاخذوا القليل من حجره الليم او سنيده المره. بالنسبه اللي ما عرفتش شنو هي حجره الليم، سنيده المره هي كتباع عند البائعين اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات. كتقولوا لهم يعطوكم واحد الكميه ديال سميتو ديك حجره الليم، مثلا 5 دراهم ولا 10 دراهم، شوفوا نتوما القياس اللي بغيتو. فكتاخدوا من ديك حجره الليم، راه هي كتكون بحال سنيده، يعني كتكون مفرتته بحال الشكل ديال سنيده، غير هي كتكون مره. فكناخدو شويه منها بالاطراف ديال الاصابع ديالنا وكنشدو ديك الفتحه اللي كتكون ديال الامعاء كنخويوها فيها. فقبل ما نخويوها كنغسلو المره الاولى دوك الامعاء حتى كنخرطوهم، كنخويو منهم كاع دوك الاوساخ حاشاكم اللي كاينين في الداخل ديال هاد الامعاء. ومن بعد كنديروا ديك حجره الليم وكنبداو كنخرطو. كنبداو كنجرو هكا وما حدنا كنجرو دوك الاوساخ، وهما دوك الامعاء كيتخرطوا وكيحيدوا بمنتهى السهوله. وكي كتلاحظوا ان حتى اللون ديال الامعاء كيتبدل وكيوليو بيضين، كيبانوا لكم بيضين بزاف ونقيين. فتاكدوا ان هاد العمليه ما غاديش تستغرق لكم بزاف ديال الوقت، وكذلك غتربحوا الوقت بزاف وغادي تصدقوا غسلتوا الامعاء ديال الكبش ديالكم بدون شقاء او عناء. ومن بعد كتغسلوا التشليله الثالثه الاخرى باش تحيدوا منها دوك البقايا ديال كي قلت ديال الاوساخ اللي بقات. كذلك تشلوا من هذيك الحجره الليم باش ما تبقاش ديك المروره في الامعاء وصافي، وكتحطوا الامعاء ديالكم وكيكونوا موجودين. اذا غندوزو دابا للنصيحه الثانيه. بالنسبه للنصيحه الثانيه فهي لها علاقه بالكرشه او بالتقليه، او مهم كل واحد شنو كيسميها. فالكرشه كنعرفوا ان حتى هي كتشكل واحد، يعني واحد كتعييك بهذا المفهوم هذا. فاش تبي تغسليها كتعكزي، كاين اللي كتقهروا الريحه ديالها، كاين بزاف د المسائل. فانا غنسهل عليكم كيف العاده المأموريه. فكي تخرجوا الكرشه غادي تهزوها بحال هكا، غادي واحد الشخص اخر غادي يعاونكم. شوفوا شي واحد يعاونكم، لان هذه العمليه ضروري خصي تعاونوا عليها جوج.
فواحد كيلقي لكم واحد التيو ديال الماء او الغرف ديال الماء، وكتكونوا ديجا دايرين واحد البانيو فارغ ما يكون فيه لا ما لا والو من التحت، وكتشدوا ديك التقليه كي قلت لكم كتهزوها بحال هكا او ديك الكرشه، كتخويو الماء وهي تتكون ديجا عامره بدوك الاكل اللي كلا ديجا الحولي ديالكم او الكبش، وكتشدوها ملي كتخويو الماء كتبقاو تحركوها بحال هكا باش كتغسل وكتحيد كلشي دوك الاوساخ اللي كتكون عالقه في الكرشه. ومن بعد داك يعني داك الشخص الاخر اللي يعاونكم اللي كيخوي لكم الماء غيهز الموس وغادي يدير واحد الفتيحه صغيره من التحت، وبالتالي غادي يتخوى كلشي دوك الاوساخ اعزكم الله اللي في الكرشه، وغادي تحيد بمنتهى السهوله بلا ما تسخ لكم ديك الجلده اللورانيه اللي بيضاء. ما عرفتش هاد الشيء ما بالكم متى دوزو غير دابا. الموضوع ديالنا بما ان كنعرفوا ان ديك الجلده اللورانيه كي قلت لكم ديك البيضه ملي كيلصقوا فيها دوك الاوساخ كتكون صعيبه بزاف باش تحيد، فهي كتلصق وخصكي مع واحد العناء باش تنقيها وما كتنقاش 100%. اذا هاد الطريقه اللي قلت لكم تاكدوا انها غادي تنقى لكم 100% وبدون ما تشيو اللور ولا يتوسخ لكم. كي قلت لكم فاش كيتخواو كاع دوك الاوساخ اللي كاينين في الداخل ديال الكرشه كتعاودوا تاخذوا تيو من طبيعه الحال، داك الشخص الاخر هو كيخوي لكم تيو وانتم تتحركوا والماء كيتخوى في داك البانيو. ما تخووش في الارض لان الارض تقدر مع حيت الارض قاصحه غادي يرجع فاش غادي يتلاقاو دوك الاوساخ بداك الجهد مع الارض غادي يرجعوا ينطروا على ديك التقليه ويقدروا يعني يطيروا على داك الجلده اللورانيه، وحنا هادشي اللي ما بغيناش. فهكذا كي قلت لكم وكتشللوها حتى كتاكدوا مزيان انها تنقات. من بعد كتقلبوها، فاش كتقلبوها كتزيدوا تنقيوها الا بقى فيها مازال شي حاجه. من بعد كتشدوا بانيو كديروا فيه الماء يكون دافي غير بشويه ما يكونش دافي بزاف. فكنعتذر بين قوسين كنعتذر بزاف على هاد الاصوات اللي كتسمعوا، ما عرفتش منين تسلطوا عليا. ما عمر دازو من هنا حتى لهاد النهار هذا فاش بغيت نصور، فكنعتذر. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا. هذا نسدوا القوس دابا ونرجعوا للموضوع ديالنا. كي قلت لكم كتشدوا بانيو كديروا فيه الماء يكون دافي غير بشويه وكترشوه وكديروا فيه الملحه وكتشدوا واحد البصله كتمعسوها مزيان بيديكم وكترميوها في داك الماء حتى هو. هاد البانيو وهاد الخليط اللي قلت لكم لاش كيليق، هذا كيصلح بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش ديك الريحه اللي كتكون في التقليه او في الكرشه اللي كتقهروا ديك الريحه وكتجي ديك الريحه بحال الزفوريه ولا ما كتعجبوش يعني. فهنا فاش كديروها في الملحه فداك الخليط هو كيحيد ديك الزفوريه نهائيا من ديك التقليه. وكاين كذلك الا بغيتو تحيدوها تماما تسلقوا ديك التقليه يعني في الماء قبل ما تنصبوها، ولكن انا شخصيا ما كنديرهاش واش غنقول لكم ما كنصحكمش بها. فهذا غير مجرد اقتراح بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش يستحملوا ديك الريحه، ولكن كي قلت لكم من قبل بان الا كتسلقوا الحاجه راه كتمشي المنافع ديالها. اذا اكتفيوا غير بهذا الخليط اللي قلت لكم راه غادي تحيد لكم الريحه ويعني غادي تنقص نوعا ما وغادي تكون التقليه ديالكم نقيه وزوينه وكل شيء. فاش تبغيو تنصبوها من طبيعه الحال خص ضروري تشللوها باش تحيد منها ديك الملحه وديك البصله اللي درتوها في الخليط. دابا غادي ندوزو للنصيحه الثالثه. بالنسبه النصيحه الثالثه كتعلق بالكرداس والقديد. فكنعرفوا بان بزاف ديال العيالات كيتشكاو بان الكرداس والقديد ديالهم كتوصل واحد المده كيخناز ليهم حاشاكم اعزكم الله. كتوصل واحد المده كيبدا الكرداس ديالهم والقديد
كيريح، يعني كتلق واحد الريحه كريهه، اولا كيبداو كيتكونوا فيه بعض الحشرات. فانا غنوريكم شنو هو السبب. اولا لان القديد والكرداس كيبغيو الملح بزاف، وباش ما تملحوا بزاف باش ما غاديش تكونوا فيهم الحشرات وما غاديش تريحوا لكم. وثانيا على الطريقه، وهنا فين بقات يعني الطريقه باش صوبتوا القديد ديالكم. فالطريقه اللي كتختلف من وحده لاخرى، فكاينه اللي كيصدق ليها والطريقه كتكون تبعتها مزيانه، وكاينه اللي ما كتصدقش ليها يعني ما تبعتش الطريقه اللي هي صحيحه ولازم تتبعها. اذا باش يكون القديد او الكرداس ديالك ناجحين وبقاو لك لمده عام او مده طويله، فعليك تبعي هاد الطريقه اللي غادي نقول لك. بالنسبه للقديد كنعرفوا بان العطريه اللي كنديروا فيه فهي سهله مهله جدا. كنديروا شويه ديال القزبور حبوب، من طبيعه الحال كيكون مطحون، الملحه يعني باش ما درتو الملحه بالزايد باش ما كيكون افضل. فإلا قدرتوا ديروا باكيه ديال الملحه اولا يعني تكون فايته نص باكيه بشويه مزيان. كي قلت لكم باش ما درتوا الملحه بالزايد راه مزيان ومزيان بزاف، وهي اللي كتخلي القديد ديالكم او الكرداس ديالكم يدوم مده طويله. وكذلك كنديروا الحرقوم البلدي. فالحرقوم البلدي هو اختياري، انا شخصيا ما كنديروش، يعني كنبغي داك اللون ديالو يكون بيض طبيعي. فكاينين بعض السيدات اللي كيبغيو داك القديد او الكرداس ديالهم يكون ليه داك اللون اصفر، فتقدروا ديروا الحرقوم البلدي. واللي ما كيبغيش وكيبغي بحالي يكون اللون ديالو طبيعي فكيستغنى على الحرقوم البلدي. ومن طبيعه الحال كنديروا شويه ديال زيت المائده وكنخلطوا الكل وكنخلطوا القديد ديالنا مزيان. من بعد كنشدوا الملحه تنديروها لداك القديد من الفوق مزيان، كنعاودوا نضيفوا ليه الملحه من الفوق وكنرقدوه في واحد البانيو وكنخليوه لمده 24 ساعه. كنأكد عليها 24 ساعه. فكنخليوه من بعد ما كتفوت ديك 24 ساعه كناخذوا داك القديد ديالنا، ما كنشروهش مباشره، كنديروه في واحد الشبكه وكنخليوه حتى يتسقطر مزيان وحتى يقطر على خاطرو وينشف من داك يعني ديك الزيت وداك المرق كلشي اللي فيه، ماشي المرق داك يعني داك الخليط اللي فيه، يعني ما يبقاش يقطر. عاد ديك الساعه كنحطوه في السلك ديالنا كنستفوه وكنشروه. ولكن هنا فين كتختلف الطريقه كي قلت لكم. بالنسبه فاش كنشروه حنا كنكونوا نشرناه في الصباح، يعني فاش كيكون كيقطر لينا كنقطروه من الشبكه، من بعد كنشروه كتكون الشمس باقا حاره. ان فوا كتغرب الشمس كتبدا يعني كيبدا الحال يعني بدا كيغرب، كنشدو داك القديد ديالنا كنرميو عليه واحد المنديل يكون نقي، ومن بعد كنرميو عليه واحد الميكا وكنشدوه بالمقابض من الجناب. علاش؟ لان الليل فاش كيطيح على داك كيظلم الحال، كيكون داك الندى ديال الليل كيطيح على داك القديد او الكرداس، فكيذوب لينا ديك الملحه يعني كتذوب، وديك البروده كتعاود يعني تفزقوا لينا من جديد وما كينشفش لينا. فها هو كيكون كينشف بالنهار ملي كتكون الشمس، وبالليل كيزيد يفزق بديك الرطوبه وديك ديال الندى وكيرجع لينا يعني بحال ما درنا والو. ومن هنا كيتريح لينا وما كيكون فيه حتى مذاق ولا معنى. فكي قلت لكم هذه هي الطريقه، وضروري ما ديروا المنديل عاد الميكا، ما ديروش العكس، لان الا درتوا الميكا غادي يعرق لكم وبحال الا ما درتوا والو. فديروا المنديل عاد الميكا وشدوه من المقابض من الجناب وصافي وهانتوما حتى الصباح. وعاود حيدوا داك المنديل والميكا وخليوه عاوتاني يكون مباشره مع الشمس باش ينشف لكم مزيان حتى كتفوت واحد 15 يوم، وكتاكدوا بان القديد ديالكم يعني نشف تماما. هو والكرداس كيكونوا نشفوا تماما. وكتجمعوهم، مني كتجمعوهم اشنو كديروا ليهم؟
كتديوهم للثلاجه. بالنسبه للناس اللي بغاو يستهلكوه في واحد المده قصيره ما غاديش يحتفظوا به واحد المده طويله، فهما كيديروه يعني في الثلاجه، غير في الثلاجه عادي، ما ديروهش على برا، لانه الا درتوه برا ديال الثلاجه فتاكدوا انه غادي يفسد لكم. وبالنسبه للناس اللي بغاو يحتفظوا به كي كندير انا مده طويله، او مثلا كاين اللي كيبغي يخبي شويه لحبابو الا ما كانوش هنايا، مثلا كانوا في على برا تيبيو يجيو ويذوقوا حقهم، ف يعني كل واحد هو تقدروا تحتفظوا به في المجمد، فهو تيبقى جديد وتيبقى كيف ما هو، يعني ما كيفسد لكم ما حتى شي حاجه. دابا غادي ندوزو للكرداس. فالكرداس الاختلاف اللي كيكون بينه وبين القديد كيكون في العطريه. فكي قلت لكم القديد كنديروا فيه غير القزبور حبوب والملحه والزيت. بالنسبه للكرداس لا، كنديروا فيه شويه د القزبور حبوب والملحه بالزيت بحال القديد، وكنديروا فيه شويه د الحرقوم البلدي من طبيعه الحال كيكون اختياري، وكنزيدوا عليه الكمون. كنخلطوا الكل وكنعمروا الكرداس ديالنا وكنحلوه. بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو الكرداسه تكون كبيره كيخصهم يحلوها مزيان وتكون الفتحه ديالها كبيره، باش الشمس مني تبغي تنشف الشمس تنشف داك الخليط اللي كاين من الداخل، اللي باش عمرات الكرداس ديالها وما تفسدش ليها وما تريحش ليها. فضروري تكون الفتحه تكون كبيره. كنقصد الفتحه اللي كتكون في جهه الامعاء، من البلاصه اللي كتدوروا عليها الامعاء، فهذيك البلاصه كيخص ضروري تكون فيها الفتحه كبيره باش تنشف لكم بمنتهى السهوله. هكذا نكون ساليت النصيحه فيما يتعلق بالنصيحه الثالثه. قبل ما نساليها ندوز النصيحه الرابعه. فالطريقه نتاع الكرداس ديال كيفاش نيبسوا الكرداس راه بحالو بحال القديد، يعني كتخليوه 24 ساعه هو والقديد، ومن بعد كتسقطروه، ومن بعد كتنشروه، وبالليل كتغطيوه بنفس الطريقه كي قلت لكم. ولا بغيتو تحتفظوا به مده طويله حتى هو في المجمد. اما بالنسبه الى بغيتو تستهلكوه في مده قصيره فتقدروا ديروه غير في الثلاجه. دابا غادي ندوزو النصيحه الرابعه. بالنسبه للنصيحه الرابعه كتعلق بالراس. فكاين بزاف ديال السيدات اللي كتجيهم صعوبه في التشواط ديال الراس. فكاينه واحد الطريقه، ولكن كيخصك يكون عندك صبر ايوب. هذه غير مجرد اقتراح. يعني بالنسبه لي عنده ديك الماكينه القديمه اللي كتكون فيها الريزوان، كتركب فيها الريزوان، كتكون قديمه، هي راه قديمه اصلا، كانت من زمان، يعني ديك الماكينه ماشي عاد ولات دابا. فهي كتحسنوا بها داك الراس، كتحيدوا ليه داك الزغب ديالو. بالنسبه للزغب الكبير كتقطعوه بالمقص، وداك الرقيق الاخر كتحسنوه بديك الماكينه. الا ما قدرتوش تحسنوا بديك الماكينه فتقدروا كذلك ديروا طريقه اخرى، اللي هي غادي تشدوا تنقصوا الزغب مزيان بالمقص، ومن بعد من طبيعه الحال كتقطعوا البنين وكتقطعوا واحد الحاجه كتكون في اللب ديال لودن. فهي كتدخلوا الموس وكتجبدوها ضروري، لان هذيك ما كتكلش حتى هي كتلاح. ومن بعد كتشدوا داك الراس وكديروه يعني في فوق العافيه وكتشوطوه حتى كيتشوط، وكتزولوه من العافيه. وانتم كتكرطوا دوك يعني دوك كاع داك الزغب اللي تشوط، وعاوتاني ردوه للعافيه. وانتم مستمرين على هاد الطريقه هذه حتى تاكدوا انه تشوط تماما. من بعد فاش كتشوط كتحيدوا القرون، لانه هنا راه القرون كتحيدوا من طبيعه الحال بالشاقور، فضروري ان القرون دغيا كيتحيدوا لكم، لانهم كيكونوا ديك الساعه رطابوا بالعافيه. ومن بعد كتعاودوا تشوطوا ديك البلاصه اللي كيكونوا فيها القرون، لانها حتى هي كيكون فيها الزغب. من بعد كتشدوا داك الراس وكتضربوا به شويه في شي بلاصه قاصحه جهه يعني عند البلعوم ديالو، فضروري تضربوا ديك الجهه، وكذلك جهه لودن، لانه كنعرفوا بان كاينين بعض الاكباش كتكون فيهم واحد الحشره
كتكون عايشه ليهم يعني في الجهه اللورانيه ديال راسهم، اولا كاين اللي كتكون ليه فودني. فضروري تسوسوا داك الراس وتضربوه مزيان باش الا كانت شي حشره كتخرج وصافي. ومن بعد كتشدوا واحد البانيو كتخويو فيه الماء يكون يعني سخون سخون مزيان، ما يكونش عاوتاني طايب، مي يكون سخون ما يكونش غير دافي. كتحطوا فيه داك الراس يعني لمده 10 دقائق حتى كيحيد كاع، يعني كيرطب شي شويه وكتحيد منه ديك الكحوليه اللي فيه وكاع داكشي ديال الحرق اللي باش شوطوه. ومن بعد كتحيدوه من داك الماء وكديروه في ماء دافي وكديروا ليه شويه ديال التيد وجيكس. فبالنسبه للتيد اختياري، اللي بغات تغسل بالتيد مزيان، اللي ما بغاتش تغسل به كتحيد غير كتحكو غير بداك الجيكس الغليظ وصافي. فالتيد الدور ديالو هنا انه هو كينقي وكيخلي الراس يعني نقي نقي نقي، وكذلك كيحيد ديك الريحه ديال الشواط ما كتبقاش فيه. فمني كطيبيه راه ما كتبقاش فيه ديك الريحه، وحتى الصابون فما تخافوش راه ما كتبقاش الريحه ديال التيد لانه كتغسلوه مزيان بديك يعني بدا بالماء مزيان من داك التيد، وتقدروا حتى دوزوا عليه شويه د الملح ومن بعد تشلوه مزيان فكيحيد داكشي وكتحيد الريحه ديال التيد وكلشي. فكي قلت لكم كتحكوه مزيان بداك الجيكس الغليظ، ومن بعد كتضيفوا شويه غير شويه ديال التيد ما تكتروش، وكتبداو كتحكوا حتى كيتنقى تماما. كتشللوه مزيان تتاكدوا انه ما بقاش فيه الصابون، ما بقاش فيه ديك الكحوليه، ما بقى فيه حتى شي حاجه، وتنقى تماما. كتشدوا جهه البلعوم ديالو كتخويو فيه الماء مزيان مزيان باش حتى الا كانت شي حاجه يعني كتخرج كتحلوا ليه الفم ديالو مزيان وتتغسلوه وتنقيوه، وكتحلوه من هاد الجهه ديال الفك ديالو بالموت شويه باش حتى هو يتنقى ويكون لكم سهل الا بغيتو طيبوه. فهذا ما يتعلق بالراس. هذه هي النصيحه اللي يمكن لي نعطيكم على الراس. دابا غادي ندوزو للنصيحه الخامسه. بالنسبه للنصيحه الخامسه اللي غادي او رقم 5 اللي غادي نعطيكم، فهي لها علاقه بالطريقه كيفاش نجمدوا اللحم. فواحد الطريقه سهله جدا. فمن بعد ما نكونوا فصلنا الحولي ديالنا ومن بعد ما نكونوا قطعناه وعزلنا كل حاجه بلاصتها، يعني كل حاجه لاش الطاجين يعني الكوتليت الشوا القطبان اللحم كاين اللي كيبغي المروزيه، يعني كل وحده وكيفاش كتاكل الكبش ديالها. فهنا كتجي الطريقه كيفاش غادي نجمد داك اللحم. وانا مثلا جبت البلاستيكات ويقدر ما غاديش يقدوني دوك البلاستيكات كلشي باش نعمر فيهم داك اللحم. دونك اشنا هي الطريقه باش تكون عمليه اقتصاديه او ميم طون نكون ربحت الوقت؟ هو انه غادي نشد واحد البلاطو، غادي نفرش فيه واحد الميكا، من بعد غادي نشد طروفه د اللحم ديالي مثلا ديال الطاجين او الشوا او كيف ما كانوا، وكنستفهم ما كنلصقهمش مع بعضياتهم. كنحاول نخلي شي شويه ديال المسافه ما بين طرف وطرف، يعني كنخلي بيناتهم واحد المسافه حتى كيعمر ليا داك البلاطو. من بعد كنفرش واحد الميكا اخرى فوق داك اللحم، وكنعاود ثاني كنستف بنفس الطريقه يعني الطروفه ديال اللحم، وكنخلي المسافه حتى كيعمر تماما ديك الميكا. من بعد عاوتاني كندير الطبقه الثالثه كنفرش الميكا وكندير نفس العمليه وكنحطها في الفريغو. من بعد ما كيجمد ليا داك اللحم تماما كيجمد مزيان، كنحيد دوك الطروفه ديال اللحم كيكونوا يعني جامدين، يعني كل وحده جامده بوحدها. كنشد البلاستيكات وكنرمي فيهم دوك الطروفه ديال اللحم وكنسد البلاستيكه ديالي وكنحطها في الفريغو. فهنا الطريقه يعني كتكون مبسطه جدا. حتى نهار تبي تنصبي اللحم ديالك كتهزي الكميه اللي بغيتي بلا ما تحتاجي تذوبي يعني ديك الميكا كلها، وهذا كيكون ضار وكيرجع ضرر على الصحه ديالك. الا ذوبتي وهزيتي منها واحد الميكا وعاودتي رديتيها للفريغو فهذا ضرر وخايب بزاف وما مزيانش للصحه ديالك.
فكي قلت لكم هذه طريقه سهله مهله، وانا هذه اللي كندير، انك كديري الكميه اللي بغيتي يعني في الميكا، حتى كتبغي تنصبي كتهزي منها القياس اللي بغيتي وكتعاودي تدخلي الفريغو بلا ما تحتاجي تذوبيها، ما تيا شي حاجه. اما بالنسبه للقضبان فانا غنعطيكم واحد الطريقه الا بغيتو تقادوا العبار ديالكم يكون عبار واحد في الميكا، يعني كل ميكا تديروا فيها عبار واحد، فكتشدوا واحد جبانيه او زلافه وكديروا فيها القياس ديال القضبان اللي بغيتو، مثلا كتعمروها اولا ما تتعمروهاش بزاف، نتوما شوفوا عينكم ميزانكم والقياس اللي بغيتو، وكديروه في البلاستيكه وكتعقدوها. كتاخذوا بلاستيكه اخرى اللي كتكون ما فيها والو، كتعاودوا تاني كديروا فيها نفس الكميه، وكذا كتكوني حصلتي على نفس الكميه في كل بلاستيكه ديال القضبان. دابا غادي ندوزو النصيحه السادسه. بالنسبه للنصيحه السادسه هي كذلك كتعلق باللحم. فكاينين بعض السيدات كيعانيو من اللحم ما كيطيبش ليهم دغيا، فيقدر تلقاي مع اللحم كي كنقولوا حنا اللحم شارفه وما كطيبش دغيا. فعندي لك الحل، ما تخافيش. فباش طيب لك اللحم ديالك وتكون فتيه ورطيطبه وزوينه، فكتاخدي واحد العويد ديال القرفه الا كنتي غادي تنصبي اللحم ديالك، وجوج عظومه ديال التمر، وكتلوحيهم في ديك الطنجره او الطاجين اولا الكوكوط فاش غادي طيبي، ومن بعد كطيبي فيها هذيك اللحم. فاذا كانت اللحم كي قلت لكم قاصحه فيستحسن طيبوها هو الاول في الكوكوط، عاد طردوا هذيك الساعه للطاجين، لانه باش طيب لكم دغيا وبطيب لكم بمنتهى السهوله. فاذا كانت قاصحه فغادي تاخذ لكم الوقت الا درتوها في الطاجين. فكي قلت لكم عويد ديال القرفه وجوج يعني حبيبات ديال جوج حبيبات ديال جوج عظومه ديال التمر وصافي، واللحم ديالكم كطيب دغيا دغيا وبلا ما تحتاجوا معها واحد المجهود كبير. دابا غادي ندوزو النصيحه السابعه والاخيره. بالنسبه للنصيحه السابعه اللي هي لها علاقه بالهضم، فكنعرفوا بان ملي كنكثروا من كثره اللحم والشوا، وكنعرفوا بان العيد فهو كيكون حتى هو ديال الحباب، وكتكون صله الرحم، كتمشيو عند حبابكم كيحطوا لكم القضبان ولا الشوا الى اخره، فكتاكلوا وكتقلوا على المعده ديالكم، والمعده ديالكم ما مولفاش ديك الكميه الكثيره في الايام العاديه ديالكم، فكتكونوا هنايا مضطرين انكم تاخذوا واحد المشروب الغازي باش تهضموا. فباش تستغناو على هذا المشروب الغازي، لان خصوصا الناس اللي كيعانيوا من مرض المصارن فما يصلحش لكم هذا الشيء، يعني ما يصلحش لكم هذا المشروب هذا، لانه كله غازات، والغازات غادي غير تضركم. فانا غادي نعطيكم واحد المشروب طبيعي جدا غتصوبيه في البيت ديالك وبمنتهى السهوله وبلا ما تخافي حتى شي حاجه. فهذا المشروب عباره عن الخزامه وكذلك الزعتر. فكتاخدي نص كاس ديال الخزامه ونص كاس ديال الزعتر وكتطبخيهم في الماء حتى يطبخوا مزيان، ومن بعد كتصفيهم وكتديريهم في قرعه وتحطيها في الثلاجه. فعند الحاجه فاش تكوني تبغي تهضمي داكشي اللي كليتي، او كليتي شي حاجه وخفتي لا تقل عليك وبغيتي تهضميها، كتاخدي كاس من ديك القرعه وكتعاودي تسخنيه، ومن بعد كتشربيه، وهنا كتكوني هضمتي الماكله ديالك بمنتهى السهوله وبدون شقاء او عناء، وكذلك كترخي لك الاعصاب ديالك وتقدري تنعسي مرتاحه، ما كاين حتى شي مشكل وما كاين حتى شي ضرر. فهنا نكون صافي ساليت هاد لا فيديو. كنظن انني وصلت نهايه هاد لا فيديو هادي، يعني ساليت النصائح اللي عندي واللي انا شخصيا هما اللي كندير، وكي عودتكم ديما انني نقتسم معكم دائما التجارب اللي كندير واللي كتكون مجربه وكتصدق 100%. فنتمنى تكون لا فيديو كيف العاده نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم في
التعاليق اللي هي محفزه ومهمه جدا بالنسبه ليا. كنتمنى يا ربي هذا العيد يدخل عليكم بالصحه والسلامه وبكل ما تمنيتو وبالافراح والمسرات، واللي تمنى شي حاجه يا ربي في خاطرو الله يحققها ليه في هاد العواشر هادي ان شاء الله. ونضرب لكم موعد في فيديو اخرى ان شاء الله، موضوع جديد ودائما مع الجديد. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي بالنسبه اللي مازال ما اشتركش وكيشوف لا فيديو لاول مره. كذلك ما تنساوش تابعوني على المواقع الاجتماعيه الفيسبوك والانستغرام وسناب شات، وكذلك ما تنساوش ديروا لي جيم ودعموني ودعموا القناه ديالي. ولنا عوده فيديو اخرى ان شاء الله. مع السلامه.